السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم حبايبي في قناتي، قناة مطبخ أسهل وصفة مع زينب. النهاردة إن شاء الله نعمل مع بعض أسهل طريقة لتزيين التورتة. لو أنت مبتدئة وأول مرة تزيني تورت ومش بتعرفي، تابعيني في الفيديو إن شاء الله يعجبك. هقول لكم إزاي تطلعوا الكريمة زي ما بنجيبها كده من بره في المحلات، بتكون طعمها حلو وفي نفس الوقت تكون متماسكة وما تكونش فيها مطة، عشان تقدري تجلسي التورتة بكل سهولة. وازاي ان انت تجلسي التورته بطريقه سهله، والطبقات كده تكون متساويه في الكيك وفي الكريمه، وكمان الكيك هش وابيض من جوه تحفه. تابعينا في الفيديو ان شاء الله هيعجبك. يلا بينا نشوف الطريقه والمقادير. بسم الله الرحمن الرحيم. معانا الكيكه الاسفنجيه عملناها مع بعض الفيديو اللي فات، نزلت على القناه. النهارده ازاي تورته بطريقه سهله. عايزه لكم الكيكه ارتفاعها ما شاء الله عالي جدا، هشه وخفيفه، وكمان من غير محسن جل. الناس اللي بتخاف من محسن الجل او ما بيكونش عندها، ومن غير سبونج جاز، جربي الطريقه دي هتعتمديها حلوه جدا. هسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف. اللي ما يعرفش مكان صندوق الوصف، بيكون سهم صغير جنب العنوان، اضغطي عليها دخلك على صندوق الوصف. يلا بينا نحضر الكريمه. الناس بقى اللي بتقولي الكريمه ما بتطلعش معاها زي اللي بنجيبها من المحلات، ان شاء الله هتجربيها معايا هتنجح معاكي وهتعجبك جدا. اول حاجه حطيت معلقتين كبار من السكر الحبيبات، بس المعلقه ما كانتش كبيره فحطيت معلقتين ونص، وعليهم كوبايه ونص من الميه المتلجه. لازم الميه تكون متلجه، ويا سلام بقى لو فيها قطع تلج بتكون افضل. الكريمه بيكون فيها محسنات فما بتشتغلش غير مع الميه المتلجه. ضربت الميه والسكر كويس جدا لحد ما السكر داب. بعد كده حطيت كوبايه ونص من بودره الكريم شانتيه الخام مش المحلى، وعليه معلقتين كبار من الكريم باتسري. وبضرب بقى كويس جدا لحد ما تتقل معايا الكريمه. ايه فايده الكريم باتسري؟ بيخلي الكريمه طعمها حلو وغنيه، وفي نفس الوقت بيخليها متماسكه. ما عندكيش كريم باتسري ممكن تحطي معلقتين كبار حليب بودره. بص ما شاء الله انا فضلت اضرب الكريمه تقيله جدا، فزودتها تاني شويه ميه على حسب نوع الكريمه. في كريمه بتتقبل ان انت تزوديها ميه، وكريمه لا. فانت ما تزوديش الميه من الاول عشان الكريمه ما تخفش معاكي. انت اضربي بنفس المقدار، ولو لقيتي الكريمه معاكي تقيله زودي شويه ميه صغيرين، مش كتير، يعني تقريبا ربع كوبايه. بعد كده جبت دورت التورته والقاعده وحطيت شويه كريمه عشان اثبت عليها التورته. وحطيت بقى، بصوا انا هاخد الطبقات بالترتيب، يعني دي كده اخر طبقه قلبتها زي ما احنا مش شايفين، وابتديت ان انا اوزع عليها الكريمه. احلى طريقه اللي انت توزعي الكريمه وتطلع معاكي متساويه، لما تيجي تقطعي التورته حطيها في كيس حلواني وافتحي فتحه صغيره كده بالمقص، من غير بلبله ولا اي حاجه، وابتدي ان انت توزعي الكريمه زي ما شفنا كده مع بعض. الطريقه دي سهله جدا، بتخليكي توزعي الكريمه كويس، وكمان وانت مجرد ان انت توزعي كده وبالمعلقه الاسباتولا تبتدي ان انت تسويها تتسوى معاكي بكل سهوله. وكل ما نحط كريمه ونحط الطبقه التانية من الكيك بنضغط عليها شويه عشان الطبقات تكون ماسكه في بعضها. بصوا طريقه سهله جدا، شايفين اتسوت معايا بكل سهوله. انا طبعا مسرعه الفيديو، بس هي بتكون سهله وسريعه، وبالذات لو انت اول مره او مبتدئه في تزيين التورت. ما شاء الله الكيكة عالية جدا، فانا هعملها بس 4 طبقات. عايزة تعملي ال5 طبقات براحتك، عايزة تعمليها 3 زي ما انت حابة. هي الكيكة عاملة معايا 5 طبقات، عايزة اقولك كمان ممكن تقطعي 6 طبقات، يعني من صينية واحدة نعمل 2 تورتة. شايفين الكيكة ما شاء الله تقيلة معايا ومتماسكة. لو الكريمة معاكي سايحة وفيها مطة كده هتغلبك جدا في التجليس. جبت بقى شويه كده من الكريمه حطيتهم من فوق، وابتدي ان انا اجلس الجوانب. عايزه اقول لكم ان انا بصراحه في الاول ما كنتش بعرف اجلس ولا بعرف اعمل اي حاجه خالص، بس مع الممارسه ومع ان انا بقيت اعمل فبقيت يعني بقت ايديا تاخد على العمايل. ما كنتش بعرف امسك الكيس كويس، البلبله، التجليس. بس هي على فكره سهله جدا وجميله جدا على فكره، يعني انت لو جربتيها مره في مره ان شاء الله هتزوقي وهتعملي احلى من اي حد بيعمل تورت وجاتوهات. بص مجرد ان انا بمشي كده بالسباتولا، وعايزه اقولك لو ما عندكيش السباتولا السكينه المشرشره الطويله عادي جدا بتنفع. الكريمه طبعا كانت قليله كده في الجوانب، فابتديت ان انا احط كميه كده تاني، وهبتدي بقى ان انا اوزع الكريمه. اهم حاجه بثبت السباتولا كده وبلف هتتسوى معايا بكل سهوله. ولو لقيتي حته ما فيهاش، يعني حته كده من الكيك باين، حط عليه الكريمه وروحي وتعالي عادي جدا. في بقى سكرابر بيتباع عند المحلات كده، بيبقى كيس فيه مشرشر وساده، ده حلو جدا على فكره، بيساعد جدا في تجليس التورته. بصوا انا كده خلاص يعتبر ان انا عملتها، وكل ما احس ان في حاجه زياده بحط تاني عليها كريمه. للامانه هي كفت كده معايا اللي انا احطه دلوقتي ده. انا زودت تاني نص كوبايه كريم شانتيه لان ما شاء الله التورته كانت عاليه. جبت بقى السكرابر وابتديت ان انا امشي كده بالتورته. بصوا بتتسوى معايا بكل سهوله، وباخد الزياده كده من بره لجوه، سهل جدا. بنضف بقى القاعدة كده زي ما احنا مش شايفين، ومعايا السكربر برضو اللي هو المشرشر. هبتدي ان انا اعمل كده شكل من الجنب، ممكن تسيبيها سادة براحتك.
بدخلها بقى التلاجة لحد يعني ساعة كده ساعتين. بعد كده هنحضر مع بعض صوص الشوكولاتة. انا عملت كده شكل من فوق بالسكينة المشرشرة. صوص الشوكولاتة جبت 3 معالق كبار كده مية غليتهم ونزلت عليهم بمكعبين من الشوكولاتة او 30 جرام. بتبشريها كده او بتقطعيها قطع صغيرة بالسكينة وتدوبيهم مع بعض. لو لقيتي لسه ان هي ما دابتش حطيها على نار هادية وتبتدي انت تقلبيها هتفك معاكي على طول. وتسيبيها لحد ما تبرد وبس، ما تسيبهاش لحد ما تتقل. وبعد كده تحطيها في كيس تلاجة وتفتحيه فتحة صغيرة. وعملت بقى دريبات كده تنزل معايا بكل سهولة بشكل عشوائي. تزيين بقى بسيط جدا. بصوا جبت كده صوص الشوكولاتة، عملت خطوط بالطول وبالعرض زي ما احنا مش شايفين كده في فيديو. عايزه اقول لكم كل الشوكولاته ديت بمكعبين بس. انا مستخدمه شوكولاته سما، سعرها حلو وطعمها جميل جدا. بصوا وانا عامله العب بقى لقيت الحته دي باظت بس عادي، كل ده هيتدرى دلوقتي بالكريمه. جبت بقى البلبله، اي بلبله عندك. بص انا اول حاجه نزلت كانت الكيس مش مفتوح كويس فما نزلتش بالرسمه بتاعتها، شلتها وابتديت اني اعمل تاني. شفت مفيش اي حاجه بتبوظ وعادي جدا ما تخافيش. بعمل كده روزيتات، والجوانب بقى الفاضيه دي هعمل كده روزيتات فيها عشان الشكل يكون حلو. ما شاء الله بصوا الكريمه معايا متماسكه ولا بتمط ولا سايحه ولا اي حاجه. جبت بقى من تحت اللي هو الكريسبي كده فيه شوكولاته كده بتكون كور صغيره ابيض واسمر زي ما انت حابه. ورخيصه جدا يعني. انا التمن بجيبه ب7.5، بيقعد يعني كتير جدا معايا. فهو عندي في التلاجة فقلت ان انا احطه. انا بحطه في الفريزر على فكره، يعني لما اجي احفظه بحطه في الفريزر. ما عندكيش ممكن تستغني عنها. انا بوريكم شكله عامل ازاي. بصوا تزيين بسيط جدا وهادي ورقيقه وبجد مش مكلفه خالص. جربيها وما تخافيش وان شاء الله تنجح معاكي. امشي معايا بس على الخطوات هتنجح معاكي وهتاكلي احلى تورته. وهنقطعها مع بعض وهنشوف في الاخر ربنا يستر بقى عشان الطبقات هتكون عامله ازاي. بعد كده هنبتدي ان احنا نزوقها. جبت بقى فراولة، موسم الفراولة دلوقتي كتير. نبتدي ان احنا نجيب الفراولة نغسلها كويس جدا وننشفها ونزوق بقى التورته. هوريها لكم دلوقتي. جبت بقى الفراولة قسمتها كده نصين وابتدي ان انا احطها بالشكل اللي احنا شايفينه ده. انا كنت حطاها بصراحة من الناحية اللي هي الحمرا بس حسيت ان هي النص اللي فيه ابيض واحمر شكله احلى. ونقوا الفراولة اللي هي الصغيرة اللي واخدة شكل مثلث كده. في فراولة بتكون مكعبرة كده في نفسها بتبقى كبيرة، لا بلاش الشكل ده. بحطها ما بين بقى كل روزيتا وروزيتا كده من الكريمة. ده بس كده التزيين. شايفين سهلة بسيطة. طبعا دخلتها التلاجة 4 ساعات 5 ساعات تمسك نفسها وبعد كده نقطعها مع بعض. وانت بقى قطعيها كده روحي وتعالي بالسكينة، ما تنزليش بيها مرة واحدة عشان التقسيمة كده او التقطيع تطلع معاكي مظبوطة. بسم الله ما شاء الله. شايفين الطبقات عاملة ازاي؟ كيك متساوي والكريمة متساوية زي ما قلت لكم عشان عملناها بالطريقة اللي احنا وزعنا بيها الكريمة بتطلع بجد ممتازة. عايزه اقول لكم التورته هشه جدا وخفيفه. شايفين الطبقات عامله ازاي والكريمه متماسكه روعه. جربوا الطريقه دي ان شاء الله تعجبكم. ده كده كان الفيديو النهارده. زينا مع بعض تورته بطريقه سهله وبسيطه اقتصاديه من غير اي تكلفه. ويا ريت الفيديو يكون عجبكم وما تنسونوش في الاشتراك واللايك للقناه. واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامه.